وهنيئا لمن إذا قال المؤذن الله أكبر رقص القلب فرحا وانطلقت الأقدام بعد أن تغسل الأبدان أطرافها بالماء النمير، ويلتقي بربه ويقابل ربه. السلف الصالح منهم من كان إذا توضأ، ومنهم زين العابدين عليه رضوان الله ورحمته كان يصفر وجهه. ورويت عن الحسن ابن علي رضي الله عنهما: لماذا يصفر وجهك؟ قال: ويحك، إني أسير للقاء ربي، يسير إلى لقاء ربي. يقفون بين يدي الله وقد نسوا الدنيا. يقال أن السلف، أحد السلف، سقطت اسطوانة المسجد ولعله ابن يسار، يعني عمود المسجد، سقط وانهدم بسبب سيل أتى مدينته، وكان في ركن المسجد القصي وما علم بسقوط المسجد، حتى أتى أهله لينقذوه فوجدوه قائما يصلي بقلبه، يرتفع إلى السماء بروحه، وبين يدي مولاه قانت. ولذلك أيها الأحباب، صلاة العبد لربما كلنا الآن ولله الحمد كلنا قد أدينا الصلاة، لكن صلى مصل بجوار آخر الآن في صلاة العشاء. ما بين صلاة هذا وصلاة هذا كما بين السماء والأرض. من المصلين من صلى ففتحت أبواب السماء لصلاته، لأن الروح ولأن القلب ولأنه يخفض ويركع، سجود قلب قبل بدن. ولذلك رحبت السماء بصلاة بعضنا، لأن مادتها وروحها الخشوع كانت تجملها. وبعضنا لربما لفت صلاته كالثوب الخلق ثم ضربت في وجهه، ثم نادت هي: ضيعك الله كما ضيعتني. لما؟ لأنه كذب وهو بين يدي الله، قال الله أكبر وزوجته أكبر وأبناءه أكبر والمقاضي اللي عقب الصلاة أكبر ومواعيده أكبر وجواله الذي يعزف في بيت الله مقطوعة الخنا أكبر، ما سكره. إن بعضنا يكذب في أن الله أكبر. ولذلك قال الحبيب: يدخل الرجل في صلاته ولا يكتب له إلا شطرها إلا ربعها، إلى أن قال عشرها، ثم قال: يدخل الرجل في صلاته ويخرج ولم يكتب له منها شيء، أي أنه قد يؤديها فتسقط التبعة الشرعية عنه، لكنها في الحقيقة ما قبلت. ولذلك أحبابي، الخاشع في الصلاة هو المنيب المؤمن، هو الذي أثرت الصلاة في حياته. الصلاة أنها تنهى، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. أليس من المصلين من يأكل الربا؟ أليس من المصلين من ينظر إلى النساء؟ أليس من المصلين من يستعذب الغناء؟ أليس من المصلين من يلعن ولسانه قذر بالشتائم والفحش؟ أي صلاة هذه؟ لماذا لم تنهى بعضنا الصلاة مع أن الله قرر في كتابه أنها تنهى؟ تدرون لماذا لم تنهى؟ لأن الذي ما نهته ما صلى صلاة الخاشعين، لأن الصلاة التي تنهى هي الصلاة التي يصليها العبد وهو يعتقد أنه لن يصلي بعدها صلاة، التي تسمى كما ورد في أثر: صلوا صلاة المودعين، صلوا كأن الله يراك، فإن لم يكن يراك فإنك تراه، كأنها هي درجة الإحسان والمراقبة. ولذلك لو قيل لأحدنا: هل ترضى أن تكون صلاتك هذه التي فرغت آخر صلاة لك في الحياة؟ من يرضى منا أحبابي؟ من اللي يبغى يعيد صلاته؟ الجميع.